كبير متدلية، ولاحظنا ان الزنود وايد كبيرة وفارشة، ولاحظنا ان في الظهر هني وايد في طبقات من الشحم. لماذا تتمركز الدهون في هذه المنطقة؟ هذه علامة على مقاومة الأنسولين. إذا تبين بطنك يلزق بظهرك وخصرك ينحت وظهرك ينحفر، لازم تسوين الآتي. مقاومة الأنسولين تعني نظام غذائي لمدة شهر يساعدك في التخلص من 5 إلى أكثر من هذا من الكيلوات. 1. قطع القمح ومشتقاته، أي شيء فيه جلوتين واخري عنه. 2. قطع منتجات الألبان. 3. التركيز على الخضروات الورقية وعصائر الخضار وشوربة الخضار، ولا مانع من البروتينات الحيوانية الطازجة كالحمام والديك الرومي والدجاج الطازج ولحم الغنم العربي والنيوزيلندي والواغيو والأنجس والأسماك، مع الكربوهيدرات المعقدة، مع البدء برياضة خاصة اسمها رياضة المقاومة ومقاومة وزن ما. تركز على الكور سترينث، الجذع، مثل السكوات، مثل الديد ليفت، مثل البنش بريس، مثل البول اب، شولدر بريس، نيز بوش اب، بلانك. كثير من التمارين تحرق الدهون في المنطقة فيعاد رسم الجسم. هل لديك الرغبة بالالتزام بالنظام الغذائي اللي راح نعطيك اياه؟ اذا التزمتي راح تشوفين قصة جسم جديدة، ينحت نحت تشوفين كله